اهم ميزة على الايفون للاسف البعض قاعد يسكرها بغرض والله انه بيحافظ على عمر البطاريه، وهو بالمقابل خسر ميزة مهمة اللي هي من خلاله يقدر يطلع، او من خلال الميزة هذه يقدر يطلع مكان الجهاز سواء كان ضايع او منسرق، حتى لو كان طافي. طيب شلون اتاكد اذا الميزة هذه عندي مفعله ولا مسكرها؟ شوفوا، طبعا اللي احتاجه عشان اتاكد اني انا مفعل الميزة هذه ولا لا، اللي عليك انك تدخل اعدادات الايفون بالشكل هذا، بعدين تروح صوب الايفون، ادخل عليها، بعدين راح يكون عندكم هني تحديد الموقع، ادخل عليها بالشكل هذا. عندكم فوق هني العثور على الايفون مثل ما تشوفون، اضغط عليها بالشكل هذا، راح يكون عندكم هني ثلاث خيارات. تاكد انك مفعلها بالشكل هذا، لان هذه الخيارات من خلالها راح تقدر تطلع مكان الجهاز سواء كان طافي او خلينا نقول منسرق او ضايع، او حتى اللي سرق الجهاز طفى الجهاز، راح تقدر تطلع مكانه. حلو. طيب انا شلون اطلع مكان الجهاز؟ في شرح مختصر راح انزل لكم على الحساب، وحياكم.